أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستطيعون لا يستطيعون لا يستطيعون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم نصرهم وهم لهم نصرهم وهم لهم جند محضرون جند محضرون جند محضرون جند محضرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم فلا يحزنك قولهم فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون إنا نعلم ما يسرون إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون وما يعلنون وما يعلنون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أولم ير الإنسان أولم ير الإنسان أنا خلقناه أنا خلقناه من نطفة من نطفة من نطفة فإذا هو خصيم مبين خصيم مبين خصيم مبين أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام قال من يحيي العظام قال من يحيي العظام وهي رميم وهي رميم وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي
أنشأها أول مرة أنشأها أول مرة أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وهو بكل خلق عليم وهو بكل خلق عليم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم الذي جعل لكم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر من الشجر الأخضر من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم نارا فإذا أنتم نارا فإذا أنتم منه توقدون منه توقدون منه توقدون الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي أوليس الذي خلق السماوات خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم بلى وهو الخلاق العليم بلى وهو الخلاق العليم أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء
كل شيء وإليه كل شيء وإليه ترجعون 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 فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم.